شو عم تعمل؟ عم شوف الماما شو محضرة للعزيمة. أنو عزيمة؟ ما بعرف. العزيمة هون ولا برا؟ ما بعرف. العزيمة اليوم ولا بكرة؟ كمان ما بعرف. إيه طيب شو بتعرف لكان؟ بعرف إنه في عزيمة، حدا عازمنا، نحن عازمين حدا ما بعرف. اليوم العزيمة، بكرة العزيمة كمان ما بعرف. العزيمة هون ولا برا كمان ما بعرف. انت شو رأيك؟ بشو؟ بالعزيمة. إيه انت شايف 4 5 طبخات بالبراد؟ لا. إيه معناتها مالنا عازمين حدا. يا لطيف شو ذكي، شوفوا الذكاء من وين عم ينقط. شوفوا معناتها اليوم نحن معزومين وعزموني الناس عندك يا حبيبي، جابوا الفريج وملصنا سوا. تعال ملص، تعال ملص. اجى ابو طارق تقبرني، اجيت والله جابك. امسكي هالوردات وشميهم، واذا وقعوا على الارض يستر على عرضك طخي ولميهم. ضعيفة هي. امسكي هالباقة يا احلى زهرة فواحة بريحة عطر. قولي. ميرسي، كلك ذوق وكلك شعر. عفوا ام محمود، الحكي مو الك. لك هلا مين؟ ما في حدا غيري واقف هون. ها مو ضروري تعرفي. بعرف لحالي، الذكي بيلقطها وهي طايرة. وشو لقطتي يا حضرة الرادار؟ هي الباقة بعرف لمين جايبها، لهلا لسه ما اجت بس. طيب لنفترض انك بتعرفي لمين، شو عرفك انه لسه ما اجت؟ صار لي نص ساعة عم بستناها على البلكون، لا لا ما شرفت حضرتها. منو هي؟ مرتك هنا. هنا؟ هنا لهلا ما اجت؟ والعزيمة؟ أنا عزيمة يا أبو طارق. مين قال عزيمة؟ أنا ما قلت عزيمة، أنا قلت عزيمة شيء عن إذنك. مين قال عزيمة عن إذنك؟ قرني هالطاولة. عزيمة خلص تأمن غدا اليوم، لروح أطفي عن المجدة. مالي شامم ريحة طبخ ونفخ، معناتها أكيد موصي على الأكل جاهز. بتفهم بالصدفة، بتفهم. هنا يا هنا. أهلين بابا. أهلين دنجو. شو القصة بابا؟ صار كل يوم عم تيجي وحامل بإيدك باقة ورد، في شي بالجو؟ ايه في. شو في؟ في طيارات وهي بوينغ كمان. امك ما اجت ما؟ لا لسه. ولا اتصلت؟ ولا اتصلت. شو صايرين ستيريو؟ كل واحد جاوبني لحاله. تعال دنجور، شلون دروسك بابا؟ اخذت فيهم كلياتهم 10. الله يرضى عليك. وانت ارجيله؟ انا؟ ايه. راح شوف قد ايه حطت لي المعلمة. صحيح بابا في عزيمة؟ الماما قالت لك ما؟ لا. لكان شو عرفك؟ انا قلت له. تعال ارجيله تعال، تعال ارجيله تعال، تعال شوف. معناتها الماما قالت لك؟ لا. لكان شلون عرفت؟ العصفورة قالت لي. شو فكر ما في بالجو غير طيارات، وفي كمان عصافير. مزبوط بابا. اسمع شوي، نحن عنا عزيمة وماما عازمة رفيقتها. شفت؟ ما قلت لك يا زكي انه عنا عزيمة؟ شلون ماما عازمة رفيقتها ولسه لهلا ما اجت ولا حضرت شي للعزيمة؟ ما هذا اللي مجنني. سلامتك من جنان. اسمع ولا حركات ما لها طعمة على الغدا ما بدي. ولا يهمك بابا، نشلها شوية ملح. شو هي؟ الحركات مشان يصير لها طعمة. لك كم مرة فهمتك؟ نكت بايخة لا تحكيها، فهمت؟ كه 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 كه، ما مثل ما فهمتكم انت وياه نهائيا. إذا بتقلل أدبك على الأكل. لا خليك اشلحي يلا. لك شو بدي اشلح؟ لك اشلحي كندرتك كندرتك مشان ما تطقطق. بعدين بحكي لك شو عم بيصير. يلا يلا بسرعة بسرعة. هلا ضروري فوت مثل الحرامية أنا؟ لك يلا حبيبتي الله يخلي لي إياكي، يلا اشلحي اشلحي. يلا. لك اسمعي كلام جوزك، هيك في suspense أكثر. خليكي هون ما بتطلعي. هلا بس فهمني شو عم بيصير، ليش ما خليتوني اجيب شنطة اواعي ولا خليتوا امي تيجي معي؟ حبيبتي بعدين فاهمة كل شيء. حبيبتي بعدين فاهمة كل شيء. ايه هلا. هلا المهم انت لا تطلعي برات الاوضة، اذا سمعتي في دعس او حركة تطلعي تخبي على البلكون وبتقعدي بالزاوية، اوعى تنسي الباب مفتوح، فهمانه؟ ماني فهمانه شيء بس حاضر. شو قلتي لي اخر شغله؟ حاضر. يسلم يا الله. هذا نحن عمتي. لك يا كابتن، هلا اذا اجى فتحي بده يدخل على الغرفة، شو العمل؟ لك لا تخاف، اتركوا علي هذا. عمي ابو حمدي الله يخلي لي اياك، بس شو بدي اقول لك، انت صرت عنصر اساسي بالجريمة. ها الله لا يوفقك ولا يوفقك. عمتي عمتي انت اللي ورطته، ما حدا جوزه غيرك. سكر سكر سكر. شفت اخي هاي ما قلنا له وجايب معه الحلو. ايه بس انا لسه ما صالحتك ابو حمدي. اها لكم متفقين انتوا اثنين؟ ايه لا ماني متفق، بس ابو حمدي قلبه دليله. شو بك حايص صغري؟ شايفك متلبك. شو في يا ابو حمدي؟ مالك على بعضك، شو قصتك؟ احكي. ما في شيء ما في شيء. ابو صبحي ابنك ابنك. ايه لك شو بقى؟ ابنك قصدي ابنك. ايه غلط غلط ابنك. لك ابو حمدي شو بك؟ لك احكي. شلون بدي فهمك يا هي؟ ابو صبحي امسك اعصابك، ايه امسك اعصابك. لك شو في ابو حمدي؟ رعبته للرجال، احكي ما تحكي، على قولة ايه وايه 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 شو بك؟ يا اخي ما بدها يعني الحكاية، ما بدها لا لف ولا دوران، ابنك صبحي غلط مع واحدة بنت، ايه غلط. وكملت كملت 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 كملت. ايه شو دخل ال satellite؟ خلص الشاشة انحرقت. هلا وقته؟ ايه والله شي بضيق الخلق. انا فايت نام احسن شيء. لك زياد تعال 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 شوف، تعال ولك ارجيني وشك اشوف. شو في بابا؟ ولك خاطين شواربك يا درصان. بابا شو اول مرة بتشوفهم؟ ما بعرف بس ما كنت اخذ بالي قبل هلا. وانت بابا كتران شيب براسك. ليكي ماما مو صفيان ولا شعره سودا براسه. يو ايه والله، من امتى انطلس راسك هيك بالشيب ابو زياد؟ ولك شو بكون؟ عم تسالوني بطريقة وكاني عامل عمله. لك الشيب ابي راسي فرد مرة من وقت اللي كان عم ينعرض بالتلفزيون مسلسل ايام شامية. بس بتعرف بابا الشيب عاطيك اكابريه وهيبة، يعني لا تقلي لا بقلك كثير. وانت كمان بابا كانهم طولانين شعراتك، امبارح كانوا قصار. لا بابا شو امبارح؟ صار لي من زمان عم طول شعري، الله وكيلك كل شبر بندر. يعني بدك تقول من وقت ما كانوا عم يعرضوا مسلسل الجوارح بالتلفزيون. معقولة ما انتبهت؟ بس بتعرفي غادة لازم تزبطي اطرافهم كأنهم مدنبين شوي. ايه بابا ما قلت لي شو اخبار دراستك؟ مش الحال بابا، تخرجت. صحيح؟ امتى؟ من وقت ما كان عم ينعرض بالتلفزيون الجزء الاول من مسلسل خان الحرير. الف مبروك الف مبروك. وشو عم تشتغل الايام؟ عم بشتغل مع رفيقي راضي بمعمل الالبسة القطنيه. طيب ليش ما بتيجي بتشتغل معي بالمحل، مو احسن لك؟ لا بابا انا ما بفضل هلا، يعني بجوز بعد فترة بعد ما اكون وقفت على رجلي منيح وكونت نفسي اكثر بجوز وقتها اشتغل عندك. برافو برافو عليك.